السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم Les Délices de Mamou، ومرحبا بيا في ديوركم. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم عندي عزومة، راح ندير التريدة، تريدة مرقة حمراء باللحم الغلمي. Voilà البنات، تبعوا معايا la vidéo للاخير باش نكتشفوا واش فيها التريدة تاع اليوم، ونتمنى لكم ان شاء الله فرجة ممتعة. بسم الله البنات، حاجة الاولى في la cocotte تاعي رابيت زوج بصلات متوسطين، وراح ندير مزيج ما بين مارغرين والزيت. Voilà هنا يجو قيس زوج مغارف تاع الزيت. ما تنساوش باللي اللحم فيه كمية من الشحم. Voilà البنات، نخلي اللحم يتقلى مليح مع البصل. نبدا نقلب هكذا غير بالعقل. باش نبدا نزيد في التوابل اللي هي جد بسيطة. كان عندنا فلفل اسود، الملح بالطبع، العكري والكركم. هذا واش فيه، هادو هما التوابل اللي في التريده تاعنا تاع اليوم. Voilà نخلي البصل تاعي يندمج مع اللحم. Voilà البنات، هنايا اللحم تاعي بعد ما نخلو الطياب مع البصل، واحد الرائحة راهي تطلع البنات ما شاء الله. نبدا نزيد في les épices واللي هما الكركم، فلفل اسود، العكري، ومقبله ما قلت لكمش مغرف معمره مليح طماطم مصبره. حبيبه طوماطيش bien sûr، مغرف كبيرة طماطم مصبره، نخلط مليح هاد les épices مع اللحم. ما تبخلوش عليا ب commentaire البنات وب j'aime، واشتركوا في قناتي واضغطوا على زر الجرس ليصلكم باذن الله كل جديد من وصفاتي. هكذا البنات، دوك نجيب الماء اللي راني نسخن فيه قلت لكم. Voilà نمرق، بسم الله، ونخلي اللحم يطيب. نغلق la cocotte تاعي ونخلي اللحم يطيب. البنات كي جيت حنا نغلق la cocotte تفكرت الملح، انا درت زوج هكذا هاد المغارف ما يرفدوش بزاف، وانتي ديري مغرف كبيرة تاع الماكلة ومن بعد شوفي. دركا نغلق la cocotte تاعي ونخلي اللحم يطيب. شوفوا البنات، بسم الله ما شاء الله، اللحم تاعي طاب الله يبارك. شوفوا المريقه ما شاء الله. هنايا البنات نقول لكم برك تحبوا ديروا الكابويه، وتزيدوا لها الحميصه. انا ما عندي ni حميصه ni كابويا، صافي. راح ندير غير زروديه، قرعه وال mangetout. كابويا راح تمد لها طعم رائع البنات وتقل المرقه. Voilà، راح ندير الخضر تاعي اللي هي زروديه، قرعه وال mangetout وحبيبات تاع طماطم. هنايا القدرة تاعي صغيرة البنات، la cocotte تاعي صغيره، راح نقلها للقدرة باش نقدر نفور تريده تاعي. راح نفور تريده على المرق واللحم. Voilà، درك راح نحيها كما قلت لكم، القدرة تكون كبيره. Voilà البنات، دوك راح نوجد التريده تاعي. هاي لك، راح ندهنها بالزيت، كمية تاع الزيت، بسم الله. باش نفورها الخطرة الاولى غير بالزيت، ما نشمخها ما والو. هكذا ندخل لها مليح كمية تاع الزيت اللي درتو. Voilà، نجيب الكسكاس تاعي نعمرو كاع، تحبي على دفعه واحدة ولا على دفعتين. انا راح نديرو على دفعه واحدة. هنا عندي كيلو تاع تريده. عفوا طاح لي التليفون. Voilà، نديرو الفور. هذه الفوره الاولى شمختها مليح بالزيت وراح نديرها تفور. Voilà، وهكذا. شوفوا البنات، بعد وليدي شرالي كابويا والحميصه، دوك نقطعها قدامكم. راح ندير غير نص برك، نحيلها هذا ونديرها مع اللحم والخضر والتريده تاعي. Bien sûr راهي تفور الفوره الاولى. Voilà، راح تجي هايلة بالكابويا، تخطر لي المرقه ما شاء الله. التريده تاعي راهي فارت البنات الخطرة الاولى، بسم الله ما شاء الله. نحيها من الكسكاس دوك نبدا نشمخ فيها كيما طعام. Voilà، شوفوا كي نشمخوها مع الاول بالزيت تقعد على حبه كيما راهي. نجيب الماء تاعي، بسم الله، ونبدا نشمخ فيها حتى نطرطب وتنشف باش نعاود نفورها. هنا راني نرطب فيها باش تولي طرية كيما الطعام. ونسقوها الله الله المريقه الحمراء واللحم. هنا مازالها يابسة البنات، راح نزيد لها الكاس الثالث تاع الماء. هنا راني درت كيلو تريده. دوك نخليها تنشف، عفوا نخليها تشرب الماء اللي درت لها باش نعاود نفورها لتاني مرة. شوفوا البنات، هنا بعد ما شربت قعدت نقلب فيها à chaque fois باش تشرب كاع الماء ديالها. دوكا نديرها تفور لتاني مرة. نعاود نجيب الكسكاس تاعي، بسم الله. هكذا. هنا راح نديرو على خطرتين parce que الله يبارك راهي تنفخت وكبرت في الحجم. صافي، راح نديرها على زوج خطرات تفور. Voilà، ونرجع لكم. البنات، الفوره الثانيه، بسم الله. نفس الطريقه، نشمخها بالماء تاني و à chaque fois نقلب هكذا حتى تشرب كاع الماء هذاك. صافي، الخطرة الاولى درنا لها الزيت، فورتها، نحيتها، درت لها الماء، زدت فورتها، وهذه الاخرى نزيد ندير لها الماء وتفور وخلاص. Voilà البنات، ما ننساوش نملحوها bien sûr. Voilà البنات، هذا تفور الاخير، بسم الله ما شاء الله. هذا c'est bon، راهو طايب. دوكا دهنية باش حبيتي. انا عندي la margarine، خلاص لي زيت زيتون، راح ندير كمية تاع، voilà، ندهن التريده تاعي. Voilà البنات، ما شاء الله، التريده تاعنا بعد ما طابت، هاو الفوار راهو يطلع البنات، سخونة ما شاء الله، نسقيها، اللحم طايب الزبدة البنات. Voilà، ان شاء الله تجربوا الوصفة وتكتبوا رايكم في ال commentaire وشكرا.